السبب. أني لا ماما لا، سكتي ماما، سكتي. بابا مات، بابا مات. سكتي ماما، سكتي سكتي. قدر صار، قدر صار ماما، قدر صار، قدر صار. كاكا بشتوان، احكي لي الصدق، نقدر نوصل للحدود لو لا؟ لا، هسه التعليمات نزلت على كل المناطق، ومن أربيل وفوق هسه المنطقة تعج بالأمن والاستخبارات، لأن عرفوا بقضية هروبكم من أربيل للحدود، حتى مناطق دهوك. زين، ما نقدر نطلع على جبال سليمانية؟ مستحيل، هسه المنطقة كلها قطعات عسكرية وانت تعرف. لا عاد شلون كاكا؟ ايش راح نسوي؟ کاک جەمالم ڕاسپاردووە ئەگەر ئێمە تا دوو ڕۆژی تر نەگەینەوێ، ڕێک مەفرەزەکە بەرێ و بچێ بۆ ئەو دێیە لەوێ نیشتەجێ بن. تۆش ئەگەر نەتوانی بگەیتە سەر سنوور، ڕێگە گیراوە یان شتێ، شاخە و شاخ قابر خۆ دەگەینتە ئەو دێیە. باشە کاکە، تر پێت نەڵێمەوە. ها كاكا بشتوها، ليش تفكر؟ اكو قرية نصحني بيها كاك دلشاد، إذا لاقينا صعوبات روح لها. وين هاي القرية؟ القرية شمال منطقة السليمانية. هاي القرية كلها صعبة على الطريق، الجبال نروح لها مسافة يومين، بس ما عندنا خيار آخر. ايه، ما عندنا غير خيار، بس أني لازم آخذ رأي الجماعة، أشوفهم شو يقولون. كاكا بشتواني يقول صعب نوصل للحدود، طريق فيه مخاطر، وأنا بصراحة ما أقدر أجازف فيكم. يعني هسه لازم نطلع على الجبال، ومن هناك بشتواني يودينا القرية دلشاد. إذا دلشاد وجماعته طلعوا سالمين إن شاء الله نلقاهم هناك. وبعدين شلون؟ ما أعرف، هسه احنا كنا صرنا مطاردين ومهددين. نوصل لهاي القرية والله كريم. هسه راح نرتاح ساعة هنا وراها نطلع. راح نطول بالطريق يومين لأن الطريق كله صعب.